السلام عليكم شباب. الأغلبية جاي تواجههم شاشة Initializing please wait، اللي هي هاي الشاشة، جاري التهيئة، الرجاء الانتظار. طبعا أنا هاي المشكلة ما صادفتني، لكن دزوا لقطة شاشة هي هاي تطلع لكم، تظل تدور سنة سنتين، انتم ما تدرون ايش قد ما يفتح لكم الانستغرام. المهم، عندي حلين لها. اول حل من تدخل الاعدادات مال الجهاز، هذا الحل يرهم على جميع الاجهزة. تضغط على اتصال المشاركة او تبحث عن كلمة خاص. هذا هسه اول مرة الحل، هاي الاجهزة الشاومي الخاص، من تبحث عن كلمة خاص راح تطلع لك. اما بقية الاجهزة هسه راح اعلمكم. نظام اسماء النطاقات الخاص، تضغط عليه، اسم مضيف مزود نظام اسماء نطاقات خاص، اللي هو اخر خيار هذا، تضغط عليه. هذا تحذفه، تخلي ال DNS اللي راح اخليه لكم بوصف الفيديو وبقناتنا على التليجرام اللي هي قلعة التقنيات. وهذا الحل اذا لقيتوه بقناة فهو مخموط من قناتنا، ما موجود شرحه على اي قناة على الكرة الارضية، ما موجود. طبعا راح ياخذ هذا الشيء مصمم، تضغط لصق، تعطيه حفظ. هذا الحل فقط الهونيستا. تروح تفتح هونيستا راح يفتح عندك طبيعي، راح تروح هاي الشاشة. هسه انا ما راح افتح هونيستا لان شنو؟ التطبيق عادي راح يفتح 100%. اما هال بقية الاجهزة، مش الاجهزة شاومي، اول شي شو تسوون؟ تحولون لغة الجهاز انجليزي. ركزوا، بقية الاجهزة السامسونج والهواوي وبقية الاجهزة ما ادري شنو ملتها، تحولون لغة الجهاز انجليزي وتكتب DNS، DNS، مو تكتب لي BNS او PNS، تكتب DNS. تكتب حتى الجهاز قام معلق. DNS راح تطلع لك private DNS. بعدين تضغط الخيار الأخير نفس هذا. هسه شلون انا دخلت لكم منه اسم مضيف مزود نظام اسماء نطاقات خاص، بس انت راح تلقيها الكلمة بالانجليزي، تلقاها هي دوم تصير اخر خيار بكل الاجهزة، تلقاها اخر خيار، وتخلي هذا الرابط وتعطيه حفظ. بعدين تزيل كل التطبيقات منه، بس خليه يرست الجهاز يكمل ترسيت. ابشركم هاي سالفة الترسيت ما نخلص منها، كل ساعة يرست بوحده، مشكلة عامة هاي. ثواني نكمل الشرح. تزيل كل التطبيقات الموجودة هنا من هاي علامة الخطأ. هسه أنا ما راح أدوس علامة الخطأ هاي، لأن بس أدوسنها راح يلغي التسجيل الفيديو. أما الحل الثاني، تغير كلمة السر مال الشبكة أو تتصل على غير شبكة، مثل شبكة جيرانك تتصل عليها، وإذا ما فات تتصل على شبكة غير جيرانك، تروح تشوف لك شبكة، لأن هاي هونيستا مربوط على رابط أو server. هذا ال server ما يتوافق ويا كل البروتوكولات مال النت، يختلف من بروتوكول لآخر. أنا ما أعرف بسوالف البروتوكولات وعالم النت لأن شوية صعب، وعالم هو عالم بحاله عالم. ولهنا الشرح يكون خلص، ومثل ما قلت لكم هذا الشرح إذا شفتوه بغير قناة هذا خمط من قناتنا. اللي يريد ياخذ هذا الشرح يذكر المصدر، مو يصير حرامي وينشر عن يوم الجمعة، ترى الله يعاقبه. يلا في امان الله.